الواحد عنده محتوى رياضي بده يقدم محتوى، كيف الرقص لما بده يجي يرقص بحط لك غنية ويرقص عليها. انا عندي محتوى ردة فعل مثلي مثل اي حدا، بيجوا بالاخر بيقولوا لي انه انا والله الاهداف يلي عندي هي اللي عم تعمل لي مشاكل. وهلا المنتخب الاردني لما فاز كنت حاطط له فيديو وحذفته من عندي بسبب حقوق الملكية. طب يا اخي كل صانع محتوى رياضي بكل العالم بحط لك اهداف. شوفوا بلال حداد قال عم يجيب ملايين مشاهدات. قاموا حقوق دوري اسباني والايطالي والانجليزي وال Champions League والاسيوي والافريقي والاوروبي ومدري شو، حطوا راسهم براسي على الانستا يا معلم، وقفوني 3 ايام من كم يوم، وهلا رجعوا وقفوني من جديد، ما اقدر انزل شيء. وهلا على التيك توك كمان بخطر. يا اخي شو بدي اعمل؟ يا اخي شو بدي اعمل؟ انا محتوى رياضي، قل شو بدي اعمل يا اخي؟ اقلب رقاصه؟ والله بقلب رقاصه، عندي ما عندي مشكلة، بشتح هلا هيدا الجاكيت وبحطها هيك على خصري وبقلب رقاصه وبرقص على الرقص.